Azul fellawen. اليوم ندير لكم طلوع، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. طلوع سهل بزاف، خفيف، تقدروا ديروه في وقت وجيز، سهل ما يتعجنش بزاف، طريقه سهله، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. عندي هنا ماشي كيلو، واحد 700 غرام هكذا تاع فرينه، عندي بيضه، عندي كيس خميره كيميائيه، عندي مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، عندي 4 مغارف تاع زيت الزيتون ولا زيت واش تحبيه، زيت sans goût، عندي شوية ملح والماء باش نطم العجينه. دعوه قبيليت سعيغ غزال قريب 700 غرام الفرينه، زعما تخدم 500، ثملالت paquet la levure، سعيغ ثغنجاوت نتمتونت، 4 غنجاوين الزيت، هادشي طوح الملح ومن تياد من ذموزغلن وتسيلين حمان مليح وتسيلين صمضيت مليح. نكي غتجمع غا كويت بيانيا كيقني تصوير وحديا، تجمع غا كويانيا وبعد نقولها توالي la pâte المكري غاتيلي. شوفوا la pâte تاعي كيفاش جات، ها تلصق في اليد، شوفوها شوفوها كيفاش تلصق في اليد. جمعتها برك، دوك نديرها نخليها تخمر، ندير لها ال couvercle هكذا نخليها تخمر ومن بعد نولو نشوفوا كيفاش نكملها. العجينة تاعي كيفاش جات طلعت، نديغازيها، نخليها نحيها الخمور، نعاود نخليها تاني تخمر deuxième fois، نعجنها من بعد نوليو. شوفوا كي عجنتهم، خليتهم يرتاحوا، تخمرت العجينه، من بعد نحيت لها هذيك الخمور، من بعد خليتها تاني la deuxième fois تخمر، ومن بعد عجنتها، ومن بعد درتها هكذا، قسمتها en trois هكذا، نخليهم هكذا des boules يتخمروا ومن بعد نديرهم كيما المطلوعات. هاد البنات كيخمروا هذا كيفاش جاو خمروا، درت شوية فرينه فوق ال torchon هذاك، درت لها هكذا مسرختها شويه، ومن بعد تعدي هكا شوية sur rouleau، ماشي سنيد نتا مليح، ما تعبزوش، شوية برك هكذا. ندير شوفوا البنات ولا هادو les torchons هايلين، شوفوا كيفاش جا واحد المطلوعه هادي دخلتها كامل، شوفي يقراو اكثر نضلو حنا داخل بليغ نتا كايا هذا هاد تجي هكذا لين.